السلام عليكم الشباب، جيسبر كو vous allez bien. اليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم مع اول درس في لا شيمي. كوم فو فويي ترانسفورماسيون رابيد اي ترانسفورماسيون لونغ. الوغ قبل ما غادي نبدا خصكم تعرفوا بانه في لا شيمي عندكم 4 ديال الاجزاء، كل جزء فيه واحد العدد معين من الدروس، وهذا الجزء الاول ديال لا شيمي كتعتبر من بين اهم الاجزاء في لا شيمي، لاننا كنلقاو في النهايه ديال السنه واحد المجموعه من التلاميذ، ان لم نقل اغلبيه التلاميذ كيعانيو مع هذا الجزء الاول من لاشيمي اللي فيه هذا الدرس هذا، والدرس اللي غادي نشوفو مع موراه مباشره. دونك فاش كتسمعوا ترانسفورماسيون رابيد اي ترانسفورماسيون لونغ، يعني بيان سور انا كنهضر على لي ترانسفورماسيون شيميك، وهاد لي ترانسفورماسيون شيميك كيعتمدوا لنا من الدرجه الاولى على لي رياكسيون اوكسيدو ريدكسيون. دونك هادشي علاش ما يمكنليش نتكلم على لي ترانسفورماسيون رابيد و لونغ وانا مازال ما ضابطش لي رياكسيون اوكسيدو ريدكسيون. دونك هادشي علاش كيف ما كتلاحظوا انا قسمت الدرس لجوج ديال الاجزاء. الجزء الاول هو رياكسيون اوكسيدو ريدكسيون، والجزء الثاني عاد غادي يمكننا نتكلموا فيه على لي ترانسفورماسيون رابيد اي لي ترانسفورماسيون لونغ. دونك تحاولوا تتبعوا معايا هنا. غادي نهضروا دابا على هاد لي رياكسيون اوكسيدو ريدكسيون. اول حاجه خصكم تكونوا عارفين في هاد لابارتي هذه هي لي ديفينيسيون. الوغ شنو هو المشكل اللي كنلقاو هنايا عند التلاميذ بزاف؟ المشكل اللي كنلقاو هنايا كيقلبوا لي ديفينيسيون ديال لوكسيدون مع الريدكتور، ديال الاوكسيداسيون مع الريدكسيون. دونك حنا شنو غادي نديرو؟ غادي ناخذ واحد اكزومبل سامبل ديال شي دومي ايكواسيون كيف ما بغات تكون هاد دومي ايكواسيون ديال لوكسيدو ريدكسيون. انطلاقا من هذاك ليكزومبل غادي نجبدو كاع هادوك لي ديفينيسيون اللي غادي يمكننا نحتاجو. دونك غادي باغ اكزومبل غادي ناخذو CU de plus A que plus 2 électrons. عندي دو فلاش غتعطينا CU solide. دونك لاحظوا معايا بلي هاد CU de plus حدا هنايا بلس 2 électrons، بمعنى هاد CU de plus هو اللي خدامنا لي زيليكترون. هذاك ليليمون ليسبيس شيميك اللي كياخذ لي زيليكترون سوا 1 ولا 2 ولا 3 هو اللي كنسميوه اوكسيدون. بالنسبه للديفينيسيون اوكسيدون، شنو هو اوكسيدون؟ une espèce chimique capable de capter un ou plusieurs électrons. دونك كيف ما لاحظتوا معايا هنايا جبنا اول ديفينيسيون اللي هو ديال اوكسيدون. اوكسيدون يعني دون سكالا لوكسيدون ديالي شكون هو هنايا؟ هو سي يو دو بلس. سي يو دو بلس ا كو. وفي لا شيمي اون جينيرال لوكسيدون كنرمزولو ب او اكس. داكوغ؟ دونك لوكسيدون كنرمزولو ب او اكس. بالنسبه للرمز ديال الاوكسيدون. الوغ لاحظوا معايا بلي في هاد لا دومي ايكواسيون هادي عندي هنايا دو فلاش. الوغ شنو كتعني هاديك دو فلاش؟ يعني تقدر تكون عندي لا دومي ايكواسيون مكتوبه في هاد الشكل، يقدر يكون لانفيرس، بمعنى يقدر يكون عندي سي يو سوليد هو اللي غادي يعطيني سي يو دو بلس دو زيليكترون. هنايا كو لي زيون ديما تبقاو تشوفوا شي حاجه ايون ديال لي زيون فيها بلس ولا موس، ديما تقدروا لها اكو. داكوغ؟ دونك لاحظ معايا هنا هاد السي يو باش يولي السي يو دو بلس هنايا عندي بلس 2 زيليكترون، ولكن هذيك بلس 2 زيليكترون ما عنديش مع الجهه ديال لي رياكتيف، عندي مع الجهه ديال لي برودوي. يعني شنو وقع لهاد السي يو باش يعطيوني السي يو دو بلس؟ راه فقدنا هنايا 2 زيليكترون. عاوتاني اون جينيرال اي اسبيس شيميك كابابل هنا دو سيدي ان او بليزيور الكترون هو اللي كنسميوه الريدكتور. دونك لا دوزيام ديفينيسيون ديالنا هي ديال réducteur. Alors, réducteur est une espèce chimique capable de céder un ou plusieurs électrons. Donc là, je vais vous la définition de l'oxydant ou la définition de le réducteur. Bien sûr, le réducteur qu'on a là, c'est CU solide. CU solide. وإلا كان l'oxydant كنرمزولو pour X, alors يعني automatiquement le réducteur غنرمزولو بالراد. D'accord? Donc le réducteur غنرمزولو
بالراد. غادي تزيدو تلاحظوا معايا بالنسبه لهاد لا دومي ايكواسيون نهضر على هادي. الا كان هاد سي اي دو بلس هو لوكس وكان عندي سي او هو الراد، يعني في هاد لا دومي ايكواسيون كندوز من اللوكس للراد صافي. فاش كنكون كندوز من اللوكس للراد دونك هنا كنهضر على لا دومي ايكواسيون ديال الريدكسيون. كنمشي نشوف التالي شنو لقيت في التالي، لقيت الراد يعني هذه راها ريدكسيون. دونك لا تخوازيام ديفينيسيون كتبوها هنايا بالاحمر ديال الريدكسيون. هاد الريدكسيون هادي شنو وقع لنا في هاد الريدكسيون؟ راح معايا عندي بلوس 2 الكترون عندي مع الجهات لي رياكتيف، ما عنديش مع الجهه ديال لي برودوي، بمعنى في انه في الريدكسيون راه ايتان كاع ديليكترون. في الريدكسيون كان راه شنو كيوقع؟ كنربح انا لي زيليكترون. علاش؟ لان لي زيليكترون عندي مع الجهه لي رياكتيف. فاش كيكون عندي لي زيليكترون مع الجهه لي رياكتيف هنا كنهضر على شي حاجه ربحتها. باغ كونطخ هنايا هاد السي او هو الراد و سي او دو بلس هو لوكس. دونك هنا كندوز من الراد للوكس. فاش كنكون كندوز من الراد للوكس دونك هنا كنهضر على الاوكسيداسيون. دونك هنا اوكسيداسيون. لاحظ معايا في هذيك لا دومي ايكواسيون ديال الاوكسيداسيون فين عندي لي زيليكترون عندي مع الجهه ديال لي برودوي. دونك اوكسيداسيون اون بيرت ديليكترون، يعني كنخسر فيها لي زيليكترون اللي عندي. دونك كيف ما لاحظتوا هنايا جبنا 4 ديال لي ديفينيسيون: اوكسيدون، ريدكتور، ريدكسيون، اوكسيداسيون. هي واحد اكزومبل سامبل، ماشي بالضروره يكون هذا، كيف ما بغا يكون ليكزومبل اللي عاقلين عليه نتوما ديال شي دومي ايكواسيون. الا كان هاد السي او دو بلس هو لوكس وهاد السي او هو الراد دونك هاد السي او دو بلس و السي او كيشكلوا لنا ولا كيكونوا لنا سكون مابيل couple d'oxydoréduction. Donc, couple d'oxydoréduction. Donc, هذا الكوبل ديال d'oxydoréduction عنده واحد لو سامبول. ديما كندير لوكس على اليسار هنا وكندير سلاش وكندير الراد هنايا على اليمين. يعني شنو هو هذا الكوبل دوكسيدون ريدكسيون؟ هو واحد لو كوبل كونستيتوي فيه لوكسيدون وفيه لو ريدكتور كوريسبوندون. داكور، ضروري خصو يكون هذا الريدكتور هذا خصو يكون ديال هذا لوكسيدون. من بعد ما شفنا لي ديفينيسيون غادي ندوزو لثاني حاجه عندي في لي رياكسيون اوكسيدو ريدكسيون اللي هي كومون ايكيليبري لي دو ايكواسيون بيان سور ديال لوكسيدو ريدكسيون au milieu acide. Alors باش كيمكن لي نيكيليبري واحد لا دومي ايكواسيون عندي واحد المجموعه ديال لي زيتاب اللي خصني نحترمهم صافي. هذوك لي زيتاب بلا ما نحفظوهم حنا غادي ناخذ واحد ليكزومبل ومع الوقت ومع الخدمه ديال لي زيكزارسيس هذوك لي زيتاب كيتحفظوا راسهم. دونك ناخذ باغ اكزومبل واحد الكوبل اللي هو CR2O7 2- مع الريدكتور ديالو اللي هو CR3+. بيان سور هذا راه AQ وهذا AQ. داكوغ. دونك اول حاجه من نبغي نيكيليبري واحد لا دومي ايكواسيون خصني نعرف اول حاجه شكون هو لو رياكتيف. بمعنى اما غادي يكون لوكسيدون هو الرياكتيف او لا الريدكتور. الوغ ماشي نتوما اللي مكايناش شي طريقه اللي كنديرها ولا كندرسها باش كنعرف شكون هو لو رياكتيف. الوغ لو رياكتيف راه كيكون عندي في لينونسي ديال ليكزارسيس. داكوغ. دونك انا باغ اكزومبل هنايا غادي ناخذ بان هاد CR2O7 2- هو اللي قالوا لي هو الرياكتيف. كنجي عند هذاك الرياكتيف اللي عندي في الكوبل وكنسطع عليه هكا باش كوا كنعرف بان هذا هو لو رياكتيف صافي. الوغ من بعد شنو كنمشي ندير؟ كنجي كنشد هذاك لو رياكتيف كنكتبو على اليسار CR2O7 2- كنخلي هنا واحد ليسباس صافي وكندير دو فلاش. تحاولوا ما تبقاوش تكبروا هذوك لي دو فلاش وكنجي مباشره هنايا حدا هاد لي دو فلاش كنكتب الريدكتور
اللي كوريسبوندون لهذا اللي هو سي ار 3 بلس ا2 صافي. من بعد ما كنحط الرياكتيف على اليسار والبرودوي كنحطو على اليمين، كنمشي نقلب على شكون هو شي اسبيس شيميك عندي هنايا في الكوبل من غير الاكسجين والهيدروجين. دونك بالنسبه لهنا انا شحال عندي من اتوم؟ عندي لاتوم ديال الكروم والاتوم ديال الاكسجين. لاتوم ديال الكروم فيها 2 والاتوم ديال الاكسجين فيها 7. هنا عندي لاتوم ديال الكروم. الوغ ليسبيس شيميك غتقلب لي على واحد ليسبيس اللي كيتعاود هنا وهنا من غير الاكسجين والهيدروجين. دونك اللي كيتعاود هنا وهنا من غير الاكسجين والهيدروجين هي لاتوم ديال من ديال الكروم. دونك هذيك الكروم هو اللي كيمثل لي ليسبيس شيميك. داكور. دونك يعني غادي نجي لهنا كنقول هنا شحال عندي من هذيك ليسبيس اللي لقيت؟ عندي هنايا 2 ديال سي ار. باغ كونطخ هنايا عندي سي ار وحده، يعني خصني ايكيليبري اول حاجه هذاك ليسبيس اللي لقيتها. دونك بويسكو هنايا عندي 2 ما غاديش ندير هنايا 2 كنضرب هنايا في 2 الفوق هكا صافي. هذه بالنسبه لهاد المرحله. بالنسبه للمرحله اللي موراها كنمشي نيكيليبري الاكسجين بلاجو ديال H2O، بمعنى شحال ما كان عندي ناقص ديال الاكسجين كنزيد قدو ولكن مناش من الموليكول ديال H2O. كيفاش؟ غادي نجي لهنا شحال عندي من اتوم ديال الاكسجين؟ عندي هنايا 7 واخا مزيان. وانا شحال عندي من اتوم ديال الاكسجين؟ ما عندي والو. يعني باش نيكيليبري هنايا هاد 7 ديال الاكسجين كنزيد هنايا 7 ديال 7 ديال من H2O. داكور. كندوز للمرحله اللي موراها. شنو هي المرحله اللي موراها؟ كنمشي نيكيليبري الهيدروجين بلاجو ديال H+. داكور. دونك غادي نجي لهنا شحال عندي هنايا من هيدروجين؟ عندي والو. غادي ندوز لهنا شحال عندي هنايا من هيدروجين؟ ما تقوليش 2 راه عندي 2 فوا 7 هي 14. دونك هنايا عندي 14 اتوم ديدروجين وهنايا ما عنديش. باش كنيكيليبري قلنا الهيدروجين كنيكيليبريه بلاجو ديال H+. دونك شحال خصني نزيد هنا د H+؟ خصني نزيد قد داكشي اللي لقيت تما. شحال تما لقيت 14، يعني هنايا غادي نزيد 14 ديال H+. داكور. كندوز للمرحله اللي موراها وهذه هي اللي كيتلوه فيها التلاميذ بزاف. هي ما كيعرفوش يكيليبريو لي شارج، بمعنى ما كيعرفوش يزيدوا لي زيليكترون. غادي نعطيكم واحد الطريقه سهله بالنسبه لليكيليبر ديال لي شارج. شوف معايا مزيان. دابا ضروري فاش كنكون وصلت حتى هنا كنكون عارف انا بيان سور فين هو لوكسيدون وفين هو الريدكتور. دونك غادي نجي لهنا الا كان عندي الكوبل دونك لوكسيدون راه باين هو هذاك اللي على اليسار صافي. الا كان عندي الكوبل لوكسيدون راه هو هذاك اللي على اليسار. وبويسكو قلنا حنايا لوكسيدون هو اللي كيكون وحده لي زيليكترون، بمعنى هذا الريدكتور ما عمر هذا سي ار 3 بلس ما عمر تكون حدا هنايا بلس شي ان الكترون بلس 1 ولا 2 ولا 3 ما عمر يكون حدا الريدكتور حدا لي زيليكترون. شكون اللي كيكونوا حداه لي زيليكترون هو لوكسيدون. دون سكالا لوكسيدون عندي هو سي ار 2 او 7 2 يعني هذا بالسيف عليا هنا هو اللي غادي يكون وحده هو اللي يكون وحده لي زيليكترون. كنجي هنايا وكندير بلس ان الكترون، يعني ما عرفتش شحال هذيك ان تقدر تكون 1 2 3. حنا نشوفوا الطريقه كيفاش كنديروا نلقاو هذيك ان صافي. دونك المرحله الاولى كنمشي حدا لوكسيدون وكنزيد حداه ان الكترون. الوغ كندوز دابا الحساب نورمال. كنجي بالنسبه لهذا شحال هي لا شارج ديال هذا كامل؟ هي موان 2، ولكن ما تنساش هذا الكوفيسيون هذا اللي كيكون هنا. دونك هنايا عندي واحد، دونك واحد في موان 2 هي موان 2. كنجي كنكتبها تحت هنايا صغيره صافي. كندوز لهذا اللي موراه هنايا عندي 14 مضروبه في بلس 1 هي بلس 14 هاي. وهنايا عندي ان مضروبه في موان 1 دونك هي موان ان صافي. دونك يعني هذا العدد كامل اللي غادي يكون هنا هو ديك العدد ديال لي زيليكترون اللي عندي في هاد ليسباس هادي كامل. داكور. غادي ندوز لهنا دونك عندي هنايا 2 فوا 3 هي 6 ولا بلس 6. هذا خلاص ما عندوش لا شارج ديالو راها نول. دونك شنو كنمشي ند هاد 2 فلاش هي كتعني ايغال
ها هي صبحت عندي معادله من الدرجه الاولى. صافي انا كنقلب على ان، دونك ان غادي نجيبها لهنا، وهاد 6 غادي تولي لهنا. دونك هنايا عندي موان 2 بلس 14 هي 12، و 12 تجيني موان 6 هي 6، دونك غتبقى لي ان هي 6. صافي. دونك وكنرجع وكنولي نعاود نكتب هاد ليكواسيون هادي كامله، وكنعوض الان غنعوضها ب6 ديال لي زيليكترون. وكيمكن لي من بعد نتاكد هنايا كيفاش كنسالي الحساب كامل. انا بغيت نتاكد بلي هذا الشيء صحيح. كنجي هنا كندير 1 في موان 2 هي موان 2 بلس موان 2 بلس 14 هي 12 موان 6 هي 6، دونك هنايا عندي 6، وهنايا شحال عندي 2 فوا 3 هي 6، دونك عندي 6 دونك راهم مقاد. داكور. لاحظوا معايا بلي هاد ليكواسيون هادي كتبين هنايا غادي نكتبوها ولا نيكيليبريو هاد لي دومي ايكواسيون فين؟ في الميليو اسيد. دونك ما تقول لي انا باش غادي نعرف هاد الدومي ايكواسيون واش مكتوبه في الميليو اسيد ولا في الميليو بازيك. الوغ غتمشي للدومي ايكواسيون، الا لقيتي كاينين لي اش بلس دونك هذيك راها في الميليو اسيد. صافي. دونك هنايا عندي اش بلس، دونك هذه راه مكتوبه في الميليو اسيد. ولكن الا طلبوا مني نكتب شي دومي ايكواسيون ولا ايكواسيون، حنا من بعد نشوفوا كيفاش غادي نلقاو ليكواسيون في واحد الميليو بازيك، خصني بعدا نكون عارف واحد جوج ديال لي زيكواسيون. شنو هما هاد جوج ديال لي زيكواسيون؟ خصني نكون عارف بان الاش بلس الاش اون موان اشنو كتعطيني هادي. عندي هنايا البلس غادي يمشي لي مع الموان، تبقى لي اش هي اش 2، وبقى لي اكسجين واحد، دونك غادي يعطيني لو. يعني اش بلس اش او موان هي الاش 2 او. اولا بعض المرات ما كنلقاوش نخدم لنا الاش بلس، كنلقاو الاش 3 او بلس الاش او موان. دونك لاحظ معايا هنايا عاوتاني البلس غادي يمشي لي مع الموان. هنايا عندي اش 3 مع الاش هي 4 ديال لي زاتوم ديال الهيدروجين، بمعنى دو زاتوم ديال الهيدروجين. دونك عندي 2 H2 ها هي ولات 4، وعندي جوج ديال الاكسجين غادي ندير هنايا او، ها هي 2 اكسجين. يعني ضروري فاش نبغي نكتب واحد ليكواسيون، واحد دومي ايكواسيون ولا ايكواسيون في ميليو بازيك، ضروري خصني نكون عارف هاد جوج ديال المعادلات. دونك دابا غادي نشوفوا كيفاش غادي يمكن نكتب هاد ليكواسيون هادي اون ميليو بازيك. سلام على كنشد هذيك ليكواسيون اللي عندي مكتوبه في الميليو اسيد، كنمشي نشوف شحال عندي فيها ديال لي زيون ديال الاش بلس. دونك حنا شحال عندي من اش بلس؟ عندي 14. دونك الا لقيت 14 كنشد هذيك ليكواسيون كنزيد هنا في الجهه اللي رياكتيف 14 ديال اش او موان، وهنا في الجهه ديال لي برودوي كنزيد 14 ديال اش او. بمعنى غادي نولي نكتب هاد ليكواسيون هادي كامله اللي هي سي ار 2 O7 de moins à que plus 14 ديال H plus غادي نزيد حداها ل 14 ديال H au moins. صافي حداها ديما plus 14 ديال H au moins à que لي زيون ديما راهم à que plus شحال كاينه قلنا ان قلنا 6 plus 6 ديال لي زيليكترون. فوالا هنايا عندي 2 فلاش، عندي هنايا 2 ديال CR 3 بلس 2 CR 3 بلس à que bien sûr plus 7H2O 7H2O. شحال قلنا هنا زدنا ديال H او موان زدنا 14، اذا حتى في الجهه ديال لي برودوي حتى هي غادي نزيد هنايا بلس 14H او موان. صافي. يعني عندي معادله زدت هنايا وزدت هنايا بحال اللي ما كتسمى ما درت والو. دابا عاد كنرجع لهاديك لاطاكي، الا كانت عندي اش بلس اش او موان كتعطيني اش 2 او. دونك الا جيت لهادي وضربت كلشي في 14 هنايا غتبقى لي 14 اش بلس 14 من الاش او موان تعطيني 14 من الاش 2 او. صافي. يعني هادي كامله غادي نعوضها ب 14 اش 2 او، هادي كامله نعوضها ب 14 اش 2 او. دونك اون فوا كنعوض الاش بلس والاش او موان بالموليكول ديال لو كيبان لي هنايا عندي الماء، هنايا عندي لو، وهنايا عندي لو. دونك يمكن لي نسامبليفي لان هذه راها معادله. دونك هنايا عندي 7 ديال اش 2 او غادي نسامبليفي بهذه مع هاد 14
دونك إلا سامبليفيت هادي مع شحال تبقى لينا؟ تبقى لي 7H2O. صافي كنكتب ليكواسيون ديالي كاملة. هنا عندي CR2 دونك هنايا بلوس CR2O7 de moins AQ plus 7H2O plus 6 ديال لي زيليكترون. هنايا عندي 2 فلاش عطاتني 2 CR 3 plus AQ plus 14 ديال H au moins. فوالا دونك دابا ها هما لي H au moins بانوا. دونك فاش كيبانوا لنا لي H au moins مباشرة غادي نشوف هاد ليكواسيون، غادي نقول هاد دومي ايكواسيون غادي نقول لك بأن هادي راها اون ميليو بازيك. ولا شفنا لي H بلس غادي نشوف نقول لك هادي راها اون ميليو. وصلنا لآخر حاجة عندنا في كغون اللي هي رياكسيون دوكسيدو-ريدكسيون. اون رياكسيون دوكسيدو-ريدكسيون ميلونجو دو كوبل، ضروري خص يكون عندي دو كوبل اوكسيدون ريدكتور. شنو كيوقع لي هنا؟ كيوقع لي ترانسفير ديليكترون du réducteur de l'un des couples à l'oxydant de l'autre couple. L'autre couple, ضروري خص يكون عندي دو كوبل. باغ اكزومبل هنايا غادي ناخدو واحد جوج ديال لي كوبل هنايا MnO4- AQ مع Mn2+. بالنسبة للدوزيام كوبل ناخدو ال Fe3+, Fe3+ AQ مع ال Fe2+. دابا انا هنا طلبت منكم قلت لكم يا ودي هنايا écrire l'équation d'oxydation ديال هاد ليزيون دو فير 2 صافي مع ليزيون ديال بيرمونغانات. ليزيون ديال بيرمونغانات هما هادو MnO4-. الوغ يعني هنايا كنفهم باللي في هاد لي دو كوبل هذا ال Fe2+ وهذا ال MnO4- هما لي رياكتيف. صافي تبان معايا مزيان كيفاش غادي ندير نلقى ليكواسيون. دونك اول حاجه غادي نمشي ندير هنايا كنخرج الدومي ايكواسيون ديال الكوبل الاول والدومي ايكواسيون ديال الكوبل الثاني. دونك هنايا عندي Fe3+ و Fe2+. شكون هو سما لو رياكتيف؟ هو Fe2+، هو اللي مصطنع عليه. دونك غنجي لهنا وندير Fe2+. دونك كون كنخلي ليسباس هنايا صافي وكندير هنايا دو فلاش وكنكتب تما هذا Fe2+، غادي نكتب لوكسيدون اللي هو Fe3+. صافي دونك كنمشي نيكيلي هنا راه قد الFe ليسبيس شيميك، ما كاينش اوكسجين ما كاينش هيدروجين، يعني مباشره غادي ندوز لي زيليكترون. صافي دونك لي زيليكترون فين غادي نزيدوهم؟ واش نزيدوهم جهه هذا ولا جهه هذا؟ قلنا ديما لي زيليكترون كنزيدوهم جهه لوكسيدون، واللوكسيدون هنايا عندي هو Fe3+. يعني غادي نجي لهنا ونزيد ان ديال او موان. داكور دونك هنايا شحال عندي ديال لي زيليكترون؟ هنايا عندي 2. هنايا شحال عندي ديال لي زيليكترون؟ عندي 1 فوا 3 هي 3 وعندي موان ان في موان زد هي موان ان. صافي دونك يعني حسبت على معادله عندي 2 est égal à 3 2 est égal à 3 موان ان، يعني غتجيني ان هي 3 موان 2، يعني ان شحال غتجيني هي 1. داكور يعني تما ان عندي هي لقيناها هي 1. دونك نمشي هذا الشيء لان كندير الشيء في البغويون وتا هادي وندير هنايا بلس ان الكترون. دونك هنايا عندي هي 3 موان زد هي 2. دونك بقات لي هنايا 2 وهنايا 2. غادي ندوزو للدوزيام كوب اللي هو MnO4- مع Mn2+. شكون اللي خصني نكتب هنايا مع الجهه اللي رياكتيف؟ خصني نكتب اللي وقع له سما الرياكسيون اللي هو ليون ديال ليزيون ديال البيرمونغانات اللي هما MnO4-. نخلي هنايا ليسباس ونجي هنايا نكتب Mn 2 فلاش ونديرو Mn2+. Mn2+ AQ. هادي AQ وهذا AQ. داكور دونك خصني نشوف هنايا شكون هو ليليمون شيميك اللي كيتعاود هنا وهنا من غير الاكسجين ومن غير الهيدروجين. دونك اللي كيتعاود هنا وهنا من غير الاكسجين والهيدروجين هو الامين. دونك هنايا عندي واحد امين وهنايا عندي واحد امين. كندوز ليطاب اللي موراها كنمشي نيكيليبري الاكسجين بلاجو ديال لو. هنايا عندي 4 لي زاتوم ديال الاكسجين، هنا ما عنديش. دونك شحال غادي نزيد هنايا ديال الماء؟ غنزيد 4 ديال H2O. ندوز ليطاب اللي موراها كنمشي نيكيليبري الهيدروجين. دونك الهيدروجين هنايا ما عنديش 0 وهنايا عندي 4 فوا 2 يعني 8 لي زاتوم ديال الهيدروجين. دونك هنايا ما عنديش شحال باش نيكيليبري الهيدروجين بلاجو ديال H+. 8 H
بلس داكور. اوك موراها كندوز لي زيليكترون. لي زيليكترون قلنا فين كنديفهم؟ واش جهه لوكسيدون ولا الريدكتور؟ لي زيليكترون ديما كيكونوا الجهه ديال لوكسيدون. لوكسيدون هنايا هو الامين او 4 موان، ديما اللي على اليسار فين عندي الامين او 4 موان هنا. دونك هنا فين غادي نزيد هنايا ان الكترون داكور. وكنمشي نحسب هنايا لي شارج. هنا عندي 1 في موان 1 هي موان 1، 8 بلس 1 هي بلس 8. دونك هنا تبقى لي ان في موان 1 هي موان ان. هاد لي دو فلاش كيعنيو ايكال. هنا عندي 1 فوا 2 هي 2. هاد الاش دو عندها صفر. وغنمشي نخرج هنايا الان، غادي تجي ال هنايا غادي تجي لهنايا. دونك غتبقى لي موان 1 بلس 8 صافي 7 و 7 موان 2 صافي 5، يعني ان تجيني هي 5. دونك غنمشي نعوض هنايا ان ب 5 صافي. كنمشي نمحي هاد الشيء هذا. نتوما هاد الشيء بيان سور غديروه في الغوبيون. دونك ان شحال هي 5 فوالا. الوغ فاش كنكتب هاد الدومي ايكواسيون الاول ديال الكوبل الاول والدومي ايكواسيون ديال الكوبل الثاني، كندير من تحت منهم هنايا واحد الخط هكا، وكنمشي نشوف شحال عندي ديال لي زيليكترون، يعني شحال عندي لي زيليكترون هنا وشحال عندي لي زيليكترون هنا. لاحظ معايا عندي هنا 1 وهنا 5. الوغ شنو كنمشي ندير؟ كنمشي هذا اللي عنده هنا 1 كنمشي نجمع هذه كامله ونضربها في 1، وهذا اللي عنده هنا 5 كنمشي نجمع هذه كامله ونضرب هذا الشيء كامل فوا 5، وكنجمع بحال اللي كنجمع بحال واحد المعادله تجيني 5 ديال اف او دو بلس، ما بقاليش هنا ندوز للسطر اللي من تحت منه بلس 1. دونك هذه تبقى هي بلس امين او 4 موان بلس 8 ديال لي اش بلس. لي زيليكترون ما كنكتبهمش، علاش؟ لانهم كيتختزلوا صافي. غادي نلقى قد لي زيليكترون اللي عندي في لي رياكتيف قد لي زيليكترون اللي عندي في لي برودوي، دونك غادي يمكن لي نسامبليفي بهم. دونك غادي نجمعهم مباشره هنايا. دونك كتبقى لي 5 في اف او دو بلس هي 5 اف او دو بلس ا كو داكور بلس امين او 4 موان بلس امين او 4 موان ا كو بلس 8 ديال لي اش بلس 8 ديال اش بلس ا كو. لي زيليكترون ما نكتبهمش صافي ساليت مع لي رياكتيف. كندوز دابا لي برودوي. الوغ غندير هنايا فلاش، غندير اون سو فلاش. الوغ عندي هنايا 5 اف او 3 بلس هي 5 اف او 3 بلس ا كو بلس ساليت مع هذا نهبط لتحت عندي امين دو بلس. واحد في امين دو بلس هي امين دو بلس امين دو بلس 4 اش 2 4 ديال لي موليكول ديال فوالا. وهذه هي ليكواسيون اللي عندي، ليكواسيون اللي عندي ديال لوكسيدو ريدكسيون. اذا هذه هي ليكواسيون اللي حصلنا عليها ديال لوكسيدو ريدكسيون. الله يعطيكم السر اللي مازال ما ضابطش لي زيكواسيون ديال لوكسيدو ريدكسيون راه ضروري خصو يخدم هاد ليكزومبل هذا اللي غادي يبان قبلتكم. دربوا مزيان على لي زيكواسيون باش من بعد هذوك لي زيتاب ولا ديال شفنا كيفاش كنديرو نحددو ديك لو نومبر ديال الالكترون كيولي تري فاسيل. فينالمون وصلنا لا بارتي اللي عندنا مهمه اللي هي كتصابر الدرس ديالنا ديال الدوزيام باك، les transformations lentes et transformations rapides. Donc comme vous pouvez le voir هاد لا بارتي هادي قسمتها لثلاثه ديال الاجزاء، ثلاثه ديال العناوين. Donc غادي نشوفوا لي ديفينيسيون، لي فاكتور سينيتيك et finalement les méthodes de suivi d'une transformation lente. Donc اول حاجه في لي ديفينيسيون غادي نشوفوا فوقاش واحد لا ترانسفورماسيون اللي هي شيميك كتكون لونط وفوقاش كتكون رابيد، او لا فوقاش واحد لا ترانسفورماسيون شيميك عندي نحكم عليها بانها لونط وفوقاش نحكم عليها بانها رابيد. باش نفهموا هذا الشيء هذا مزيان غادي ندوزو ليكسبيريونس. في هاد ليكسبيريونس هادي غادي نشوفوا الفرق بين رياكسيون لونط والرياكسيون رابيد. دونك كيف ما كتلاحظوا هنايا غادي ناخذ دو بيشير. لو بروميير كونتيان 10 ملل داسيد اوكزاليك. لاسيد اوكزاليك الفورمول ديالو هي C2H2 O4 à 0,5 mol litre moins 1, et le second contient 10 ml de sulfate de fer. Les formules dialogue FeSO4 à 10 puissance moins 2 mol litre moins 1. Alors هاد لي دو بيشير هادو غادي نزيدو عليهم سيميلتانيمون وفي نفس الوقت 5 ملل داسيد الكلوريدريك، وغادي نشوفو اشنو غادي يحدث.
اذا هذا هو البشر اللي فيه لاسيد لوكزاليك، وهذا هو البشر اللي فيه السلفات دو فير. صافي. اذا قلنا غادي نخوي في نفس الوقت. هنايا لاحظوا معايا هنا غادي نزيد في كل بشر غادي نزيد 5 مليلتر داسيد الكلوريدريك، وغادي نشوف شنو غادي يوقع. دونك لاحظوا معايا مزيان. فوالا فوالا. دونك بالنسبه لهذا البشر نيميرو 2 كنلاحظوا اننا فاش زدنا عليه لاسيد الكلوريدريك هنا في البشر اختفى اللون ديال لاسيد الكلوريدريك. شنو كيعني اللون اختفى ديال لاسيد الكلوريدريك؟ يعني ان لا رياكسيون راها وقعت. صافي. باغ كونطخ هنايا واخا زدنا لاسيد الكلوريدريك البشر تما خدا اللون اللي كان في لاسيد الكلوريدريك. شنو كيعني هذا؟ كيعني بان لا رياكسيون مازال ما وقعش. دونك شنو غادي ندير هنا باش توقع لا رياكسيون؟ غادي نقوم بتحريك هذا المحلول هذا اللي عندي، وغادي حتى يصبح لي المحلول عديم اللون انكولور. فوالا. دونك باش غادي يمكننا نحركوا هذاك المحلول غادي نستعمل تسمى واحد السباتول. فوالا. وغادي نبقاو نحركوا المحلول حتى يصبح عديم اللون، بمعنى حتى تتم لا رياكسيون. دونك انا نجرب لا فيديو هنا شي شويه. فوالا. راه في نفس الوقت راح كنحسبوا شحال ديال الوقت غادي تستغرق لي هذيك لا غياب. فوالا. لاحظوا معايا. فوالا. ها هو المحلول صبح لي هنايا عديم اللون. صافي. دونك بالنسبه للنتائج لاحظ معايا بالنسبه للبشر نيميرو 1 اللي كان عندنا فيه لاسيد لوكزاليك شحال استغرق لي ديال الوقت؟ استغرق لي 2 مينوت و 30 سكوند، 2 دقائق و 30 ثانيه باش عاد تم لا رياكسيون. باغ كونطخ بالنسبه للبشر نيميرو 2 دغيا وقعت لنا لا رياكسيون، يعني وقعت كنقولوا انستونطاني. دونك هذوك لي رياكسيون اون جينيرال لي رياكسيون اللي كيكونوا انستونطاني هما اللي كنسميوهم لي رياكسيون غابيد. باغ كونطخ هذوك لي رياكسيون اللي كيحتاجوا لواحد المده زمنيه ولا واحد المده معينه ديال الوقت هما اللي كنسميوهم رياكسيون لونط. دابا من بعد ما شفنا ليكسبيريونس اون بو تيري لي ديفينيسيون ديال ترانسفورماسيون rapide ou transformation lente. Donc, une transformation rapide est une transformation qui se fait en une courte durée, de telle façon qu'on ne peut pas suivre son évolution en fonction du temps ou les appareils de mesure. Par contre, les transformations lentes est une transformation qui se fait dans une certaine durée, comme 60 minutes par ainsi de suite, de telle façon qu'on suive son évolution en fonction du temps ou avec les appareils de mesure. Alors, on passe maintenant à la deuxième partie, les facteurs cinétiques. فاش كنقول الفاكتور cinétique شنو كنقصدوا فاكتور cinétique؟ نخليكم مع l'expérience. في هاد ليكسبيريونس هادي غادي نشوفوا لانفلونس دو لا تمبيراتور. دونك باش غادي نتاكدوا بان لا تمبيراتور واش كتاثر لنا على الرياكسيون ولا لا غادي ناخذوا هنايا 3 بشر 1 2 et 3. كل بشر هنا غادي يكون فيه 20 مليلتر دو لا سوليسيون دو تيوسيلفات دو صوديوم à 0,2 مول بار لتر، وكل بشر غادي نزيدوا عليه 20 مليلتر دو لا سوليسيون داسيد الكلوريدريك، ولكن ما غادي نزيد هاد السوليسيون ديال لاسيد الكلوريدريك حتى غادي يكونوا عندي سيغتان كونديسيونيل اللي هما هادو. بالنسبه للبشر نيميرو 1 ما غادي نزيد عليه لاسيد الكلوريدريك حتى غادي يكون في واحد لا تمبيراتور امبيونط بمعنى درجه الحراره العاديه ديال المختبر، وبالنسبه للبشر 2 ما غادي نزيد عليه لاسيد الكلوريدريك حتى غادي يكون خدا درجه الحراره ديال لو غلاسي، غادي نديروه في واحد الكريستاليزوار دو غلاسي. وبالنسبه للبشر نيميرو 3 حتى هو ما يمكننا نزيدو عليه ولا ما غادي نزيدو عليه لاسيد الكلوريدريك حتى غادي ياخذ لنا غادي نديروه في واحد البلاك شوفونت. دونك غادي نبداو بالبشر نيميرو 1 اللي قلنا غادي يكون في واحد لا تمبيراتور اللي هي امبيونط. دونك اون فوا غادي نزيد على هذاك غادي نخوي في البشر السوليسيون ديال لاسيد الكلوريدريك، غادي نديكلونشي الكرونومتر باش نحسب شحال ديال الوقت غادي تستغرق لنا هاد لا رياكسيون هادي. دونك لاحظوا معايا
نجربوا هنا الفيديو شي شويه. فوالا اي فوالا. دونك لا رياكسيون راه سالات صافي. شحال استغرقت لنا هذه؟ تقريبا 22 سكوند صافي. هذه بالنسبه للبشر اللي كان عندي في لا تمبيراتور امبيونت. الوغ بالنسبه للبشر 2 اللي قلنا غادي نديروه في كريستاليزوار دو غلاسي كيف ما كتلاحظوا هنايا. ها هو عندي البشر ديجا راه فيه السوليسيون هنايا، وهنايا عندي لاسيد الكلوريدريك. دونك اون فوا غادي نخوي هذاك لاسيد الكلوريدريك غادي نديكلونشي عاوتاني هذا الكرونومتر. وخصكم ديروا في بالكم بان راه ديجا هذا البشر اللي عندي هنا راه خدا لي لا تمبيراتور ديال هاد لو غلاسي اللي عندي. فوالا لاحظوا معايا. فوالا دونك حنا خصنا نجربوا لا فيديو شي شويه. فوالا لا رياكسيون اي تيرميني. تقريبا شحال استغرقت لنا هذه ديال الوقت؟ تقريبا 8 ما بين 38 36 سكوند. هذا بالنسبه للبشر اللي كان عندنا في الكريستاليزوار دو غلاسي. دونك كيف ما كتلاحظوا لو بشر 3 اي سور اون بلاك شوفونت. هذه هي البلاك شوفونت ديالي اللي عندي داكوغ. غادي نخلي نورمالمون هذا البشر هذا حتى ياخذ لنا هذيك لا تمبيراتور اللي درت انا فيها البلاك شوفونت ديالي. هذيك لا تمبيراتور تقريبا تكون با ترو شود اي با ترو فرواد. وعاد غادي نزيد هنايا لاسيد الكلوريدريك. و اون فوا عاوتاني غادي نخوي لاسيد الكلوريدريك غادي نخدم هنايا الكرونومتر باش نشوف شحال غادي تستغرق لنا هاد لا رياكسيون. تبعوا معايا. فوالا لا رياكسيون دونك اي تيرميني تقريبا في 6 سكوند. دونك غادي ندوزو مباشره للبيلون النتائج. فوالا بالنسبه للبشر اللي كان في لا تمبيراتور امبيونت شحال استغرقت لنا لا رياكسيون ديالو؟ 21 سكوند. بالنسبه للبشر اللي كان عندي في لو غلاسي تقريبا لا رياكسيون استغرقت لنا 38 سكوند. وبالنسبه للبشر اللي كان في البلاك شوفونت لا رياكسيون استغرقت لنا 6 سكوند. دونك من هنا كيمكن نستنتجوا على ان لا تمبيراتور انفلو سور لا دوغي دو لا رياكسيون شيميك، بمعنى لا تمبيراتور راها فاكتور سينيتيك. دونك اي حاجه كيمكن تاثرنا على لا رياكسيون شيميك ديالنا كنسميوها فاكتور سينيتيك. دونك دابا من بعد ما شفنا ليكسبيريونس كيمكن نستنتج على ان اي حاجه كتموديفي لا فيتاس ديال الرياكسيون اولا كتموديفي لا دوغي ديال لا رياكسيون كنسميوها فاكتور cinétique. Donc, facteur cinétique, tout paramètre capable d'influer la vitesse de la réaction chimique ou la durée de la réaction chimique. Alors, parmi les facteurs cinétiques, on a la température, on a la concentration initiale des réactifs. Donc, on a la température plus élevée, كل ما كتكون لا دوغي ديال لا رياكسيون كتكون صغيره وبالتالي الفيتاس ديال الرياكسيون كتكون كبيره. ونفس الشيء بالنسبه للكونسونطراسيون، كل ما كانت الكونسونطراسيون انيسيال ديال لي رياكتيف بلوز الفي، كل ما استعملت كونسونطراسيون كبيره كل ما كتكون لا دوغي ديال لا رياكسيون كتكون صغيره بزاف وبالتالي كتكون الفيتاس ديال لا رياكسيون شيميك كتكون كبيره. Bon, finalement, nous allons arriver à la dernière partie, les 9 grandes 2, les transformations lentes et les transformations rapides. Donc, قبل ما غادي نبدا سبق لينا وقلنا على ان واحد ترانسفورماسيون اللي كتكون لونت كيمكن لي نتبعها اما باغ لوي او لا افيك لي زاباري دو ميزور. صافي. دونك دابا هذيك الترانسفورماسيون اللي كتكون لونت غادي نشوفوا هنا في هاد لا بارتي هادي اشنو هما لي تكنيك او بيان لي ميثود دو سويفي temporel de transformation lente.
صافي. قبل ما غادي نبدا خصكم ديروا في بالكم ان راه كاينين بزاف ديال لي تكنيك ولا بزاف ديال لي ميثود باش غادي يمكن انا نسويفي يمكن نتبع واحد الرياكسيون اللي هي ولا واحد الترانسفورماسيون اللي هي لونت، صافي. ولكن حنا غادي نقتصروا فقط على دو زيكزامبل بالنسبه لكل حاله. هذه من جهه، ومن جهه اخرى بالنسبه لهاد لابارتي هذه اللي فيها لي تكنيك غادي نقسموا هاد لي تكنيك لجوج ديال الحالات. غادي نهضروا على الحاله اللي كتكون فيها الترانسفورماسيون كتنتج لي ولا كيكونوا كيدخلوا فيها les ions, ça va, comme vous voyez, poursuivre une transformation dans une solution faisant intervenir des ions, هذه هي الحالة الأولى. والحالة الثانية غادي نهضروا على les transformations اللي كينتجوا لي par exemple gaz. Donc poursuivre l'évolution d'une transformation qui produit un gaz. Donc في هاد لي تكنيك عندي جوج ديال الحالات. الحالة الأولى غادي نهضروا على لي ترانسفورماسيون اللي كيدخلوا لنا فيها لي زيون، والحالة الثانية بيان سور ديما فاش كنقول ترانسفورماسيون هنا راه كنهضر على لي ترانسفورماسيون لونت اللي كيمكن نتبعهم. والحالة الثانية غادي نهضروا على لي ترانسفورماسيون اللي كينتجوا لي لي غاز. دونك نبداو بالحالة الأولى بالنسبه لواحد لي ترانسفورماسيون اللي كيدخلوا لنا فيهم لي زيون. غادي نشوفوا شنو هما لي تكنيك باش يمكن انا نتبع هاد الترانسفورماسيون اللي كيكون عندها لي زيون. Donc comme vous voyez, poursuivre une transformation dans une solution faisant intervenir des ions, on peut كاينين بزاف د لي ميثود، صافي. الطريقه الاولى étudier la variation de la conductivité de la solution via un conductimètre. غادي يكون عندي لاباراي الجهاز ديال الكوندكتيمتر، وبواسطه هذيك لاباراي ديال الكوندكتيمتر غادي يمكن لي نيتيديي لا فارياسيون ديال لا كوندكتيفيتي. هنا بيان سور راه كاين بزاف فيكم اللي غادي يكون نسى شنو هي لا كوندكتيفيتي، شنو هي لا كوندكتونس. هادشي كامل غادي نفصلوا فيه في الدرس اللي غادي يجي مور هذا مباشرة. دونك قلنا الطريقة الأولى باش نتبع واحد الترانسفورماسيون اللي هي سيغمون لونت، ولكن هذيك الترانسفورماسيون كيكونوا داخلين فيها لي زيون كيمكن لي نيتيديي لا فارياسيون ديال الكوندكتيفيتي. الطريقة الثانية كيمكن نميزوري البي اش، ولكن في الحالة اللي كيدخلوا لي فيها لي زيون H3 او بلس اي H او موان. دونك mesurer pH de la solution si elle contient les ions H3O+ ou H-. صافي. دونك هنا عندي وكاين يمكن ندير التيتراج، كاينين بزاف لي ميثود غادي نتعرفوا عليهم اكثر وبالتفاصيل في الدرس اللي قلنا غادي يجي مور هذا مباشرة. دونك هادو قلنا هما الطرق ولا جوج ديال لي زيكزامبل اللي غادي يمكن نتبع بهم واحد ترانسفورماسيون لونت كيدخلوا لنا فيها لي زيون. ندوزو دابا لواحد ترانسفورماسيون اللي هي بيان سور لونت ولكن كتنتج مثلا واحد الغاز. دونك poursuivre l'évolution d'une transformation qui produit un gaz, on peut. شنو هي الطريقه الاولى سيدي؟ mesurer الفوليوم. غادي يمكن نميزوري هنا الفوليوم، غادي الفوليوم بيان سور ديال هذاك الغاز du gaz dégagé au-dessus de la cuve d'eau. صافي. هذه الطريقه الاولى. الطريقه الثانيه غادي يمكن نميزوري لوغمونطاسيون دو بريسيون، والطريقه الثالثه غادي يمكن نميزوري لا ديكرواسونس ديال لا ماس. دونك بالنسبه لي غاز اما نميزوري الفوليوم ولا نميزوري لوغمونطاسيون ديال البريسيون، او لا يمكن لي نميزوري لا ديكرواسونس لا او بيان لا فارياسيون ديال لا ماس ديال هذاك الغاز. دونك هادو هما الطرق اللي كاينين بالنسبه لواحد لي ترانسفورماسيون اللي هما لي زيون، او لا بالنسبه لواحد لي ترانسفورماسيون كي برودوي ان غاز.